بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة. حلقتنا النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا جدا جدا، وهو سرطان الكبد الدهني. هي تلاحظ في الفترة الأخيرة إن الحالة دي زادت قوي، إن يجيلنا مريض في العيادة نبص عليه نلاقي عنده أورام سرطانية في الكبد. لما نيجي نعمل التحاليل نلاقي المريض ده لا عنده فيروس دي ولا عنده فيروس بي، ونلاقي عنده دهون في الكبد، ودهون الكبد دي هي السبب في وجود سرطان على الكبد. موضوع يخض، لكن بإذن الله لما تسمع الفيديو تكمله لآخره الخوف والخضر تنتهي، وهتحس إن شاء الله إن الموضوع بسيط، بس لازم نلتزم بالكلام اللي هنقوله في الفيديو بحذافيره. لو الموضوع ده يهمك وأنت مهتم بيه هتتابعني، ولكن بعد الفاصل. الحقيقه ايه اللي غير الدنيا؟ يعني كنت دايما اول في عاداتنا نشوف دايما سرطان الكبد ده بعد فيروس سي بعد فيروس بي، ده الشائع. ليه ابتدى في الفتره الاخيره ده يتغير؟ الحقيقه ده بيرجع لسببين. اول سبب طبعا طلعت ادويه جديده لفيروس سي، خلاص شبه قضت على فيروس سي، خلاص احنا نادرا ما الواحد يلاقي حاله فيروس سي في العياده دلوقتي. تاني حاجه فيروس بي برضو الادويه اللي موجوده فعاله في السيطره على نشاط الفيروس، بالتالي المريض الملتزم اللي بياخد الدواء هو غير عرضه خالص ان هو يجيله اورام سرطانيه على الكبد. تاني حاجه حياتنا كلها بقت قاعدين في المكاتب، اكلنا غلط، ناكل سكريات كتير، بناخد كربوهيدرات كتير، بناخد دهون كتير. الاكل الغلط ده مع قله الحركه ادى ان احنا وزننا يزيد، وادى طبعا يبقى فيه دهون زياده على الكبد، فالموضوع ده زاد. فزياده الدهون على الكبد دي مع الوقت بتعمل التهابات في الكبد، والتهابات الكبد دي توصل لمرحله التليف، وممكن بعض الحالات تخش في سرطان كبد، وحتى ممكن تخش في سرطان كبد قبل ما الكبد يوصل لمرحله التليف الكامل. التليف الكامل ده في الفايبروسكان اسمه F4. واللي عايز يفهم الفايبروسكان هحط لك رابط الحلقه اللي تفهمك عن ايه فايبروسكان، اللي هو بيقيس نسبه الدهون والالياف اللي على الكبد. فممكن لو العيان عنده F2 او F3 حتى قبل F4 اللي هو التليف، ممكن هو برضه يبقى عرضه لسرطان الكبد. طيب ايه هي عوامل الخطوره اللي تخلي مريض دهون الكبد ده يبقى عرضه لقصه سرطان الكبد؟ اول حاجه السن كل ما بيكبر معناها ان الدهون دي قاعده بقى لها مده طويله، معناها انها فرصه انها تكون عملت الياف وتليفات على الكبد تبقى فرصه اكبر. النوع الستات هم اكثر عرضه لدهون الكبد، عشان طبعا معظمهم ناس كتير بيبقى منهم تخان، فطبعا دول عرضه لدهون الكبد، بالتالي هم عرضه ان يجي لهم مشاكل في الكبد ويجي لهم تليف في الكبد. لكن الحقيقه المفاجاه بقى اللي بيجي له سرطان الكبد الدهني هو الرجاله مش الستات بنسبه اكبر. ليه؟ لان طبعا الستات بيبقى عندهم هرمون اسمه هرمون الانوثه، هرمون الاستروجين، ده بيحميهم من قصه سرطان الكبد. ايه تاني؟ السمنه لوحدها طبعا هي بتزود فرصه الدهون الكبد، بس السمنه لوحدها مسرطنه، تخلي بقى لنا كتير سرطانات، وفي سرطانات كتير قوي مرتبطه بالسمنه، سرطان الثدي، سرطان الرحم والمبايض، سرطان القولون، كل هي سرطانات مرتبطه بالسمنه. فالسمنه لوحدها هي نفسها بتزود الاصابه بسرطانات، بالاضافه طبعا ان المريض بتاع السن ده غالبا ما بيصاحبه وجود دهون على الكبد. السكر، لو مريض السكر بالذات لو مش مظبط يبقى طبعا معاه دهون على الكبد، ودهون الكبد زي ما احنا قلنا ممكن توصل تعمل التهابات وتليف على الكبد. طيب ايه تاني؟ الناحيه الجينيه، وجدوا بعض الناس ويبقى عندهم جينات معينه بتخليهم اكثر عرضه للاصابه بسرطان الكبد الدهني. انت خوفتني كده يا دكتور محمد. لا انا ما خوفتكش ولا حاجه، انا هقول لك دلوقتي ازاي نقدر نقي نفسنا من سرطان الكبد الدهني. اول حاجه لو حضرتك عندك دهون على الكبد، مهم قوي لازم تبقى عارف الدهون بتاعتك دي هي واصله لفين. اكون عامل فايبروسكان اشوف انا عندي نسبه الدهون قد ايه ونسبه الالياف قد ايه. فلو انا راجل وعندي نسبه الالياف بتاعتي F2 او F3 او F4، لازم اعمل موجات صوتيه كل 6 شهور ودلالات اورام الكبد كل 6 شهور، عشان لا قدر الله لو في حاجه ظهرت اقدر اعالجها وهي في اولها. لو ست عندها في الفايبروسكان F3 او F4 نفس الكلام، هتعمل موجات صوتيه كل 6 شهور ودلالات اورام كل 6 شهور للكشف المبكر عن اورام الكبد.
هل ده لوحده كافي؟ لا، غير كافي. لازم بقى نبدا نشوف العوامل اللي بتخلينا نخش في سرطان الكبد دي ونتجنبها. ازاي؟ ابتدي اغير زي ما بيقولوا ايه من اللايف ستايل بتاعي، من نظام حياتي. بمعنى ان انا ابدا الدايت بتاعي، الاكل بتاعي اظبطه ازاي؟ اكتر الخضروات، اكتر الفاكهه، اكتر الحبوب، وابعد عن السكريات، وابعد عن الحلويات، واقلل النشويات زي الرز، المكرونه، المخبوزات. كل الحاجات دي احاول ان انا اقللها. تاني حاجه الرياضه. مهم جدا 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 ان انا امشي ماشي سريع نص ساعه 5 ايام في الاسبوع. ده مهم جدا جدا جدا، ان هو بيقيني والكلام ده عن دراسات اكيده، بيقيني من سرطان الكبد الدهني. القهوه كنت اتكلمت عليها قبل كده وعملت حلقه عن موضوع القهوه ده، حطيت لكم الرابط بتاعها. فنجانين قهوه كل يوم بيقللوا الاصابه او نسبه الاصابه بسرطان الكبد الدهني بنسبه 35%. طب لو وصلوا 5 فناجين يقللوا بنسبه 50%. طبعا لابد وضروري جدا من التوقف عن التدخين والتوقف عن الكحوليات، يعني ده طبعا بيزود من مخاطر الاصابه بسرطان الكبد الدهني. في حاجات تانية، عوامل خطوره انا اتكلمت عليها. في عوامل خطوره مش هقدر اعمل فيها حاجه، زي السن، زي النوع، زي الحالات الجينيه. لكن في حاجات بايدي، يعني لو انا مريض سكر اظبط سكري، لو انا مريض سمنه انزل في الوزن. ده مفيد جدا، نزول الوزن ده مفيد جدا، ان هم وجدوا ان لو انت نزلت في الوزن 7% من وزنك ده بيقلل نسبه الالتهابات ويقلل الدهون اللي على الكبد. ولو نزلت 10% من وزنك ده بيقلل الالياف، بالتالي بيخليك اقل عرضه للاصابه بسرطان الكبد الدهني. تاني؟ لو انا عندي نسبه الياف عاليه، لازم عندي دهون عاليه، مع الدكتور فادي في ادويه حديثه بتقلل نسبه الدهون، بتقلل نسبه الالياف اللي على الكبد، بالتالي ابعد عن المنطقه اللي فيها خطوره من الاصابه بسرطان الكبد الدهني. طيب مفيش ادويه ممكن تساعد في القصه دي؟ في ادويه موجوده ودايما، بس طبعا استعمالها لازم مع الدكتور. زي زي بعض ادويه المضاده للالتهابات، زي بعض ادويه السكر واشهرها الميتفورمين او السيلوفاج. زي في بعض ادويه كتير موجوده دلوقتي بتساعد انها تقلل من ريسك او من مخاطره الاصابه بسرطان الكبد الدهني. فاذا انا بطلع من الفيديو ده ان انا لو عندي كبد دهني انا ما استهترش بالموضوع، ما اقولش ده البلد كلها عندها دهون على الكبد، لا. لان طبعا مشكله سرطان الكبد الدهني ان هو لما بيجي او بيجي لنا كدكاتره المريض بيجي في مرحله متاخره جدا. ليه؟ لان هو مش في بال حد خالص ان الكبد الدهني ده ممكن يؤدي لسرطان. والحقيقه كنت بدي محاضره في مؤتمر الاسبوع اللي فات عن الموضوع ده بالتفصيل، ومن هنا جت فكره الفيديو ده، ان انا طب موعي بقى الناس العامه بموضوع خطوره سرطان الكبد الدهني. واي مريض عنده كبد دهني لا يستهين بيه ويبتدي يتابع، بالذات كمان لو مش كبد دهني بس، بالذات لو عنده الياف كمان على الكبد لازم يتابع لغايه ما يوصل لمرحله ان هو ما يبقاش عنده الياف، وبعد كده يبدا يوصل لمرحله ان الدهون اللي على الكبد تقل لغايه ما الكبد يرجع طبيعي تماما. ده مهم جدا. فلازم الفتره الجايه احنا هنركز قوي على موضوع الكبد الدهني وعلاجه، لان ده هيقينا من سرطان الكبد في المستقبل. اتمنى الفيديو ده يكون عجبكم، هو فيديو مهم جدا، واتمنى الرساله دي يا جماعه انتوا عليكم مسؤوليه توصيل الرساله دي الى كل واحد، دي امانه في رقبتكم. انا مش هقدر اوصل الفيديو لكل واحد، انتوا تقدروا تعملوا كده. فارجوكم تقوموا بالموضوع ده وتعملوا لايك وتعملوا شير للفيديو، ولو عجبكم طبعا اتمنى لسه ما عملش اشتراك في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس. اشوفكم في فيديوهات قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.